الكابتن حسن فريد نائب رئيس الاتحاد المشرف على المنتخب. مساء الخير يا كابتن حسن. مساء الخير يا كابتن حازم، ازي حضرتك؟ ازي حضرتك يا فندم؟ اخبار حضرتك ايه؟ كويس الحمد لله. الحمد لله كله كويس الحمد لله. جاهزين يوم الثلاث ان شاء الله. يعني انتوا كاتحاد شايفين ماتش الثلاث ده ازاي يا كابتن حسن؟ يعني هل عندكم امل في 5؟ هل شايفين ان هي مرحله وخلاص وهتعدي يعني شايفين الماتش ازاي؟ كابتن حازم، الكوره ما فيهاش مستحيل، وطالما عندك امل وعندك شيء بتلعب له، فاحنا بنلعب لاخر امل وسنقاتل. وزي ما اتغلبت بنتيجه تقيله، ودي نتيجه بتحصل كل 100 سنه مره. لعيبتنا لعيبه محترمه، لعيبتنا لعيبه بقالهم فتره خدوا بطولات وبيعرفوا ازاي يكسبوا. لابد ان احنا نحاول ونقاتل علشان نحقق نتيجه ايجابيه. وطالما في امل، انا عندي امل في المستقبل، وان شاء الله هنعمل نتيجه كويسه ترضي الجماهير ان شاء الله. الاقبال ضعيف نوعا ما على التذاكر، ولا ابتدت العمليه تشد شويه يا كابتن حسن؟ يعني انت شايفها ازاي؟ اللي انا سمعته النهارده صعب ان تقريبا الدرجه الثالثه كلها انت خلصت. ما شاء الله تقريبا. وده مؤشر كويس. الجماهير مطلوبه، احنا عاوزين مسانده الجماهير. مفيش لعيب كوره بيلعب من غير جماهير، وان شاء الله يكون ليها مفعول السحر، وبالذات بعد مباراه النادي الاهلي ومباراه نادي الزمالك ووادي دجله والمنظر الحضاري اللي حصل من الجماهير. ان شاء الله ييجوا ويشجعوا فرقتهم، وده اللي احنا عايزينه من الجماهير المصريه كالعاده يعني. ان شاء الله. كابتن حسن، رؤيتك ايه او شايف المؤتمر الصحفي لمستر برادلي؟ هل كان مؤتمر جيد؟ هل يعني جاوب على كل النقاط اللي كانت الناس بتسال عليها؟ شايفه ازاي المؤتمر ده حضرتك كلاعب كوره وكنائب رئيس الاتحاد؟ طبعا لاعب كوره قطر. الحقيقه هو كان بيتكلم بصراحه، واتكلم عن المباراه السابقه، واتكلم عن المستقبل، واتكلم قال ان احنا نقدر نعوض ونقدر نقاتل، واللعيبه عندها اصرار، عايزه ترد كرامتها وعايزه ترد كرامه الكره المصريه. وقال طالما في امل برضه زي ما انا قلت كده، ان هو بيلعب على هذا الامل، وان شاء الله ان شاء الله يرضي الطموح المصريين وطموح الكره المصريه. امبارح يا فندم كان الاستاذ جمال علام في احد البرامج، وحسينا من كلامه ان بجميع النتائج مستر برادلي مش مكمل، يعني حتى لو حصل، حتى لو كسبنا. الكلام ده يعني الاحساس ده واصل صح، ولا احساس واصل غلط، ولا هو الموضوع ده سابق لاوانه، ولا ايه النظام؟ انا ما تهيأليش جمال بيه يقول حاجه. لا، ما قالش صراحه الراجل طبعا، لكن يعني طالما احنا عندنا امل، وليه الجهاز ما يكسبش ويطلعنا من الحرج اللي احنا فيه؟ الناس بقى لها سنتين بتشتغل، واذا حققوا طموح ليه لا انه يكمل ويطلعنا من الحرج والاجتهادات الاعلاميه اللي موجوده. كل واحد بيقول واحد معين. احنا الحقيقه في اتحاد الكره ما تكلمناش في هذا الموضوع نهائي. ليه؟ نحترم عقودنا ونحترم العقد اللي احنا موقعينه مع الراجل، يكمل ماتشه ولكل وقت اذان، ما نسبقش الاذان يعني. طب كابتن، يمكن يعني ناس كتير بتتكلم ان لو كسبنا الماتش وما تأهلناش مثلا، هل يعني ممكن الجهاز يكمل، ولا لازم التكمله ان يكون في تأهل لهذا المنتخب؟ يعني انت شايفينها ازاي كاتحاد كوره؟ شايفين الاداء لو كويس ونتيجه كويسه، نتيجه مثلا 2 أو 3 ولعب كويس، هل ممكن الراجل ده يكمل، ولا نو واي ان هو يكمل لو ما طلعش كاس عالم؟ كل الامور مطروحه على الترابيزه، ولكن لم نتحدث فيها حتى مع بعض. كل الامور مطروحه على الترابيزه، وان شاء الله ان شاء الله يحقق نتيجه ايجابيه، ثم الترابيزه تتكلم وتشوف الاصلح للكره المصريه. لان اغلب الزملاء اللي موجودين في اتحاد الكوره ما لهمش غرض معين، ما لهمش اهداف معينه، وده شيء كويس يحسب لهم. هنشوف الصالح ونقدر نعمله يا كابتن حسن. كابتن حسن، التقرير اللي مستر برادلي كتبه بعد الماتش، يعني انت حضرتك ما كنتش معاهم، كان كابتن سيف زاهر، انت اتفرجت اكيد هنا في الملعب. لما شفت التقرير بقى، لقيت في حاجه يعني اجابات للتساؤلات، مثلا الفرقه لعبت وحش ليه، ولا ما لقيتش حاجه؟ يعني لقيت ان هو سرد المعلومات وخلاص. بص يا كابتن حازم، نمره واحد، انا ما شفتش الماتش، يعني لما رجعت من الحج اتفرجت عليه.
لان في الوقت ده انا كنت في الحج. ما شاء الله، مبروك يا كابتن. معلش انا ما اعرفش والله. لا، دعت لنا طبعا كابتن حسن ولا ايه؟ دعواتك. دعواتك. ربنا يخليك. الحقيقه انا ما شفتش الماتش ساعتها، انما كنت متابع في التليفون. بص يا كابتن حازم، المباراه دي فيها شيء مش طبيعي. يعني اليوم ما كانش يوم اللعيبه، ما كانش يوم الجهاز. حضرتك طبعا كابتن حازم راجل لعيب كبير واحترفت في احسن الانديه في ايطاليا. بيبقى في يوم كده مش يومنا. صح. اروح 7 مرات اجيب منهم 6 جوان. لعيبه مش شايفه. في شيء معين بيحصل عاده، وحضرتك عارف ممكن يحصل كل 100 سنه مره. فرقه تتغلب بنتيجه تقيله، وحصل كتير مع فرق كتير، انما بالعزيمه وبالامل وبالقدره وبالقتال بتقدر تعوض وبتقدر تقف على رجليك. اللي انا شايفه النهارده وانا قاعد مع اللعيبه وامبارح واول امبارح وفي التمرين النهارده، ان احنا بنلعب على الامل وبنلعب على ان يكون عندنا حافز، وان شاء الله اللعيبه تعوض وتعوض النكسه الغير طبيعيه او المباراه الغير طبيعيه اللي حصلت. يا رب ان شاء الله. كابتن حسن بشكرك شكرا جزيلا. كابتن حسن فريد نائب رئيس اتحاد الكره المصري، وكلام مهم عن مستر برادلي وعن المنتخب والفتره